بسم الله السلام عليكم. دونك بالنسبه لنا في لاستيونس ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم دوزيام بارتي فيما يخص كالكول انتغرال. الوغ غادي نحاول نخدموا ان شاء الله اليوم لانتيغراسيون بار بارتي. الوغ هي الدوزيام بارتي عندكم في الكور، يعني البارتي قبل الاخيره. دونك اخر بارتي كتبقى لكم الكالكول دو لار اي لو فوليوم او لي فوليوم. الوغ غادي نحاول نقرا معكم هنا اولا لي ديفينيسيون، وابخي غادي نرجع نوريكم كيفاش غيمكننا نستعملها او نستغلوا هاد الفورمين ديال l'intégration par partie. Alors en général, soit U, IV, deux fonctions dérivables sur un intervalle AB, telles que U' et V' sont continues sur AB. On a l'intégrale de A à B de U' fois V dx égale directement fonction primitive U fois V, les bornes A B, moins l'intégrale de A à B, U fois V' dx. Alors, نعاود معكم هنا. Alors, انا اصلا اون جينيرال فوقتاش كنستعملوا هاد الانتيغراسيون بار بارتي بالنسبه لينا حنا في لي زيكزيرسيس ما كنستعملوها حتى كيطلبوها منا. Alors, في لي كيستيون كيقول لك اون utilise intégration par partie calculer l'intégrale suivante. واضحه؟ دونك ما يمكنلكش انت اصلا مثلا غادي تجي يعطيك كالكول الانتيغرال وغادير انتيغراسيون بار بارتي من عندك. بالنسبه ليكونومي او الاس في تي او البي سي، دونك كيف ما قلت لكم هنا كيمكن لك تستعمل الانتيغراسيون بار بارتي حتى كيطلبوها منك في ليكزيرسيس. الوغ شنو هو لو بيت اصلا من الانتيغراسيون بار بارتي؟ ملي كيكون عندنا الانتيغرال ديال برودوي دو فونكسيون. باغ اكزومبل اون اون فونكسيون اللي هي يو بريم وفونكسيون اللي هي في. الوغ حنا كيكون عندنا برودوي دو فونكسيون، عندنا واحد لا ميثود باش كيمكن لي نعرف انا شكون هي لا فونكسيون اللي غادي يمكن لي نسميها انا يو بريم وشكون هي لا فونكسيون اللي غادي نسميها في. ابخي في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش كيمكن لي نختار انا الفونكسيون اللي غنسميها يو بريم ولا فونكسيون اللي غادي نسميها في. الوغ غادي نعاود معكم هنا. دونك لانتيغرال دو ا بي يو بريم fois V dx égale U fois Vx, les bornes من A à B ou de A à B, moins l'intégrale de A à B, U fois V' dx. Alors, cette formule est appelée formule de l'intégration par partie. Alors, par exemple, غنعطينا واحد l'exemple باش يمكننا نقربوا في هذه الحالة هنا لا بروبريتي هنا أكثر. Alors, en utilisant une intégration par partie, calculer l'intégrale suivante. I égale l'intégrale de 1 à E de x fois ln de x dx. Alors, هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا هنا ريزومي ديال هاد لا بروبريتي هنا ديال الانتيغراسيون بار بارتي. غادي نحاول دابا نشرح لكم هنا كيفاش غادي نتعاملوا معها وكيفاش غادي نخدم هاد ليكزومبل هنا. الوغ بالنسبه لا بروبريتي انا غادي نعاود نكتبها هنايا وغنعطيكم لا ميثود كيفاش غادي يمكن لي نستغلها هنا. الوغ غادي نذكر هنا بلا بروبريتي ديالي غادي نحتفظ بها هنا. الوغ كيف ما كتبت هنا لانتيغرال دو A à B de U' de x fois V de x dx égale U de x fois Vx moins l'intégrale de A à B de U de x fois V' de x dx. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا هنا واحد الملاحظه، هنا كانت عندنا U' فوا V. ابخي ملي كتبت هنا فونكسيون بريميتيف لي بورن دو A à B، خديت هنا ديريكت كتبت هنا البريميتيف او الداله الاصليه ديال U وهنا احتفظت بلو ميم فونكسيون بريميتيف اللي هي في Vx. منين درت موان لانتيغرال دو A à B كيف ما كتلاحظوا معايا راه قلبت هنا الترتيب هنايا. دونك هنا كانت عندي U' ولات هنا U، هنا كانت عندي في دي اكس هنا ولات عندنا لا ديريفي اللي هي في بريم. واضحه؟ يعني اون جينيرال ملي كنبغي نستعمل انا هاد لا بروبريتي هادي كنرجع كنستعمل في هاد الحاله هنا لما على الشكل التالي. الوغ كنرجع كنسمي في هاد الحاله واحد الفونكسيون U' دو اكس و دوزيام فونكسيون غادي نسميها في دو اكس.
واضحه؟ دونك الفونكسيون اللي كانت عندنا u بريم دو اكس غادي نحدد لها انا في هذه الحاله فونكسيون بريميتيف ديالها u دو اكس، ولا فونكسيون اللي كنت انا اعتبرتها في هذه الحاله هي في دو اكس غادي نحدد لها في هذه الحاله لا ديريفي ديالها في دو اكس. الوغ دابا الاشكال اللي كيبقى لينا حنا في لي زيكزيرسيس سي بوزون باغ اكزومبل لاحظت ان هذا ليكزومبل ديالي هنا اللي كان عندنا سابقا كان عندنا لانتيغرال اي ايغال l'intégral de 1 à e mx fois ln de x dx. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا هنا برودوي دو فونكسيون، فونكسيون بولينوميال اللي هي x وفونكسيون لوغاريتم ln دو x. دونك الاشكال اللي عندنا هنايا شكون اللي غادي نعتبرها انا في هذه الحاله u بريم دو x وشكون اللي غادي نعتبرها انا هي ln دو x. دونك هنا فين كتبقى واحد شويه ديال الصعوبه هنا في هذه الانتيغراسيون بار بارتي. لهذا انا غادي نحاول هنا باش نسامبليفي هنا اكثر او باش نسهل عليكم اكثر غنعطيكم واحد لا ميثود اللي تقريبا يعني ماشي كنخدموا اون جينيرال في جميع لي كيسيون ديال الانتيغراسيون بار بارتي، مي غادي نعطيكم في هذه الحاله وقتاش كنستعملوها وقتاش ما كيمكنناش نستعملوها. مي راه غالبا واحد 90% ديال لي كيسيون ديالنا كامله كنخدموا بهاد لا بروبريتي هذه. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا انا غادي نحاول نكتبها لكم هنايا الباسك الباسك. الوغ شنو كنقصد هنا ب كنقصد بها فونكسيون ارك طونجونت، كنقصد بها فونكسيون ارك طونجونت. الوغ بالنسبه لا فونكسيون ارك طونجونت كاينه فقط عند لي سيونس مات. الوغ بالنسبه لاس في تي او البي سي او ليكونومي ما عندهمش هاد لا فونكسيون هادي، بما ان هاد الحرف ما غاديش نخدم به، يعني ما غاديش نخدم بلا فونكسيون ارك طونجونت. الوغ ال كنقصد بها فونكسيون ال ان يعني اللوغاريتم او الداله اللوغاريتميه. بالنسبه لبي كنقصد بها فونكسيون بولينوميال او حدوديه بولينوم او حدوديه. بالنسبه ل كنقصد بها الداله الاسيه او فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس، فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس. بالنسبه ل اس كنقصد بها سينوس دو اكس او فونكسيون سينوس اكس. بالنسبه ل سي كنقصد بها الفونكسيون كوس دو اكس. الوغ اللي غادي نعاود لكم بالنسبه ليكونومي عندكم فقط فونكسيون لوغاريتم، فونكسيون بولينوميال اي فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس. سيتادير بالنسبه لليكونومي غادي نتخدموا فقط بهاد ثلاثه. دونك هادو بالنسبه ايكون جروب ايكون يعني علوم اقتصاديه غادي نتخدموا فقط فونكسيون ال ان بولينوم اكسبونونسيال، يعني نتخدموا ب ال بي او في هذا الترتيب هذا. اما الا جات بالنسبه للاس في تي والبي سي يعني اون جينيرال الشعب ديال العلوم التجريبيه كتخدموا اون جينيرال حتى ال واضحه. الوغ كتخدموا ب ال بي او اس سي. الوغ غتقول لي دابا مثلا الكيسيون اللي كيبقى لينا كيفاش كنستغل انا هاد الباسك هادي وكيفاش كنوظفها انا في هاد الحاله هنا بالنسبه لانتيغراسيون بار بارتي باش يمكن لي نختار في هاد الحاله الفونكسيون بريميتيف ديالي. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا هنا الفونكسيون اللي غادا تكون هي الاولى في هذا الترتيب هذا ديال هذه الكلمه الباسك كنعتبرها في هذه الحاله هي الفونكسيون بريميتيف واضحه. الوغ لا بروميير fonction dans ALPESC est une fonction primitive et la deuxième est une fonction dérivée. غادي نعاودها لكم. La première fonction dans ALPESC est une fonction primitive et la deuxième est une fonction dérivée. غادي نعاودها بالعربيه كذلك معكم. الوغ الداله الاولى في كلمه ALPESC تمثل الداله الاصليه واضحه. اما بالنسبه للداله الثانيه فكنعتبرها هي الداله المشتقه واضحه. دونك الداله او الداله اللي غتبقى الثانيه هي الداله المشتقه واضحه. الوغ بالنسبه لي لا جات انا لهاد ليكزومبل هذا عندنا هنا عندنا x est une polynôme ln de x donc fonction logarithme. الوغ الا جات انا في هذه الحاله هنا بالنسبه لي في الترتيب شكون اللي كتسبق في هذه الحاله هنا في الترتيب كنلاحظ بان ln
كتسبق هي الاولى في الترتيب، او الداله اللوغاريتميه هي الاولى في كلمه البيرسك. سيتادير هاد الفونكسيون اللي هي الان غادي نعتبرها في هاد الحاله هي الفونكسيون بريميتيف، سيتادير هادي غادي نعتبرها انا هي في، يعني غتبقى لي فونكسيون بولينوميال غنعتبرها هي او بريم. واضحه؟ او بريم دو اكس، اكس غادي نسميها في هاد الحاله هي الان دو اكس. الوغ انا غنخلي هاد الشيما هنا قدامكم، غادي نحاول نوريكم كيفاش غيمكن لي نستغلها هنا. الوغ كنرجع اولا كنرجع في هاد الحاله اون بوز v de x égale ln de x et u' de x égale x. Donc, la dérive هنا غنحسب لا ديريفي ديال لا فونكسيون في، سيتادير هنا غتكون في بريم دو اكس ايكال كيف ما كنعرفوا لا ديريفي ديال فونكسيون لوغاريتم هي 1 على اكس. الوغ هنا كانت عندي او بريم ايكال اكس، او بريم غادي نحدد لها في هذه الحاله فونكسيون بريميتيف ديالها اللي هي او. علاش؟ لحقاش كنعرف انا بان الا كانت عندي فونكسيون او او بريم فونكسيون بريميتيف ديالها هي او، سيتادير هنا فونكسيون بريميتيف ديال او بريم هي او، لا فونكسيون بريميتيف ديال لا فونكسيون اكس غتكون هي. دونك في هذه الحاله كنابليكي انا لا بروبريتي كيف ما كنعرفوا حنا فونكسيون بريميتيف ديال لا فونكسيون اكس على بويسونس ان هي اكس على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. واضحه؟ الوغ هنا نطبق عندنا اكس على بويسونس 1، سيتادير غتصبح لنا فونكسيون بريميتيف هي اكس على بويسونس 1 بلس 1 سيتادير او كاري على 1 بلس 1 على جوج. الوغ في هذه الحاله كنكون حددت هنا ماذا؟ حددت هنا لا فونكسيون ديريفي ولا فونكسيون بريميتيف. الوغ غادي نرجع في هذه الحاله لابليكاسيون ديال لا بروبريتي ديالي. الوغ غادي نرجع للانتيغرال ديالي هنا اي، l'intégral i égale l'intégrale de 1 à e de x fois ln de x dx, c'est-à-dire égal alors كيف ما كتلاحظوا معايا في لا بروبريتي كانت عندنا u بريم فوا في، ديريكت شنو درت هنا u فوا في، كذلك حتى هنا غنرجع هنا مباشره شنو غنكتب هنا u فوا في، ها هي u فوا في، سيتادير غتكون هي اكس كاري على جوج فوا ال ان دو اكس. لي بورن كيبقاو لي ميم بورن من 1 ل او موان لانتيغرال من 1 ل او. وشنو كناخذ في هذه الحاله هنا؟ العكس، كانت عندنا اي بريم فوا في كتصبح في هذه الحاله هنا ناقص لانتيغرال اي فوا في بريم، يعني كذلك كناخذ هنا ماذا؟ اي فوا في بريم. اي بالنسبه ليا هي اكس كاري على جوج فوا في بريم اللي هي 1 سور اكس، 1 سور اكس فوا دي اكس. واضحه؟ يعني الطريقه بسيطه هنا كيف ما كتلاحظوا. ابخي غيمكن لي نختزل هنا واحد اكس مع اكس، سيتادير غتبقى لي فونكسيون هي اكس كاري سور 2 فوا ال ان دو اكس لي بورن من 1 ل او موان لانتيغرال من 1 ل او. اختزلت انا واحد اكس مع اكس تبقى لي اكس على جوج، او بتعبير اخر 1 على جوج فوا اكس دي اكس. الو كيف ما كتلاحظوا هنا ملي كندير ابليكاسيون ديال لانتيغراسيون بار بارتي ديريكت هنا كنكتب فونكسيون بريميتيف كيف ما عندنا هنا لا بروبريتي. ابخي كيبقى لنا خاصنا نزيدو نحسبوا واحد الانتيغرال اخر. هاد الانتيغرال الاخر اللي كنلقاو هنا دائما كيكون واحد الانتيغرال اللي كيكون فاسيل هنا، كيكون ساهل هنا. الوغ هنا كيف ما كتلاحظوا معايا هنا بغيت نحسب هاد الانتيغرال ان دوميزيون كونستونط، وغندير فقط بريميتيف ديال اش ديال اكس، لو ميم بروبريتي لو بريميتيف ديال اكس سي اكس كاري سور 2. الوغ غتصبح في هاد الحاله هي x carré على جوج فوا ln de x de 1 à e موان هاد الواحد على جوج يمكن لي نخرجها على برا، غتصبح لنا واحد على جوج و فونكسيون بريميتيف ديال x سي x كاري سير 2 و لي بور من 1 ل e. الوغ ابخي شنو كيبقى لي هنا؟ كيبقى لي فقط لابليكاسيون نيميريك. يمكن لي ندير هنا ابليكاسيون نيميريك، بغيت نسامبليفي اكثر او نسهل عليا هنا في لابليكاسيون نيميريك غيمكن لي في هذه الحاله هنا عندنا لي ميم بورن هنا واحد او هنا واحد او نجمعهم فونكسيون وحده هنا، سيتادير غادا تصبح في هذه الحاله سو فورم دو
ويمكن لي كذلك انا عندي واحد اكس كاري سير 2 اكس كاري سير 2 يمكن لي نفاكتوريزي او نعمل هنا باكس كاري على جوج، يعني غتبقى لي هنا اكس كاري على جوج عامل ال ان دو اكس ناقص واحد على جوج، ولي بور من واحد ل او. الوغ ابخي كتبقى لي فقط لابليكاسيون نيميريك هنا. الوغ لا جات انا لابليكاسيون نيميريك غادي نرومبلاسي كيف ما شفنا سابقا في لي كورس السابقه، غنرومبلاسي اولا ب او، كل اكس او شاك اكس غادي نرومبلاسيها ب او، سيتادير غتبقى لنا او او كاري على جوج عامل ال ان دو او ناقص واحد على جوج ناقص، وغادي نرومبلاسي دابا هنا بماذا؟ بواحد، يعني غتبقى ليا كذلك هنا واحد او كاري على جوج عامل ال ان واحد ناقص واحد على جوج ايكال. الوغ بالنسبه للريزلتا فينال غتكون هي او او كاري زائد واحد على ربعة، او كاري زائد واحد على ربعة. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا هذا اكزومبل هنا او مثال تطبيقي لخاصيه الانتيغراسيون بار بارتي هنا. الوغ غادي نحاول نمحي هنا الطابلو، غادي نعاود معكم كذلك هنا. اختاريت لكم كذلك هنا واحد ليكزيرسيس، يعني غنخدم معكم واحد 4 اولا 5 اولا 6 ديال لي زيكزامبل هنايا. الوغ اختاريت لكم هنا دي بروبريتي او امثله اللي هي مختلفه ومتنوعه هنايا. الوغ انا بالنسبه لا بروبريتي ديالي راه غادي نحتفظ بها، غنخليها مكتوبه قدامي هنا في الطابلو لا بروبريتي باش دائما نبقى نناقشها معكم. و البيس كذلك غادي نحاول نكتبها هنا باش نخليها دائما هذا الترتيب هذا قدامي، نوريكم كيفاش غادي نبقاو نوظفوه هنا. الوغ لا بروبريتي ديالي هنايا ابخي غادي نخلي هنا كلمه البيسك. الوغ كيف ما قلت لكم دائما ملي كنرجع انا لو برودوي دو فونكسيون هنا في الانتيغراسيون بار بارتي، دائما الحرف الاول كيشير في هذه الحاله لا فونكسيون بريميتيف. الوغ الفونكسيون الثانيه راه غتكون هي لا فونكسيون ديريفي، واضحه؟ الوغ غادي نحاول نعطيكم هنا اكزومبل. او غنحاول ديريكت نخدم اكزرسيس. Exercice 1. Alors, دائما question ديالنا هنا en utilisant intégration par partie. Calculer les intégrales suivantes. Alors, toujours répondre à la question de l'exercice en utilisant intégration par partie, sur les parties que tu as deux fois, intégration par partie, calculer les intégrales suivantes. Alors, بالنسبة للبروميير انتيغرال غادي نحاول نوطيهم كذلك هنا برموز هنا مثلا A, B et C et D. Alors, le premier exemple, c'est A égale l'intégrale de moins 1 à 0 أو نعطيكم هنا أولا l'intégrale de 1 à E ln de x dx.
ابخي رجعنا ليكزومبل ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس. الوغ الا رجعنا هنا بالنسبه لهذا ليكزومبل هذا كذلك عندنا انتيغرال دو 1 او ال ان دو اكس فوا دي اكس. بالنسبه لليكزومبل السابق كانت عندنا اكس فوا ال ان دو اكس، كنا كنلاحظوا في هذه الحاله برودوي دو فونكسيون، فونكسيون بولينوميال اللي كانت عندنا هي اكس وفونكسيون لوغاريتم اللي هي ال ان دو اكس. من هنا كنلاحظ عندي هنا غير اون سول او فونكسيون وحده اللي هي ال ان دو اكس، ما عندناش هنا برودوي دو فونكسيون. مي كيف ما قرينا كذلك هنا في الطابلو ديال لي فونكسيون بريميتيف، لا فونكسيون ال ان دو اكس ما عندهاش فونكسيون بريميتيف ديالها، هي اصلا هي فونكسيون بريميتيف ديال 1 سور اكس. سيتادير باش يمكن لي نلقى انا فونكسيون بريميتيف ديال لا فونكسيون ال ان دو اكس خاصني ندير في هذه الحاله هنا انتيغراسيون بار بارتي، او باش يمكن لي نلقى هنا تكامل ديال الفونكسيون او ديال الداله ال ان دو اكس خاصني نستعمل في هذه الحاله مكامله بالاجزاء. لهذا في هذه الحاله باش كنرجع في هذه الحاله انا هنا ال ان دو اكس هنا ديجا راه عندنا برودوي دو فونكسيون، دونك عندنا هنا 1 فوا ال ان دو اكس، 1 فوا ال ان دو اكس. الوغ الواحد هو اكس اس 0، سيتادير الواحد كنعتبرو انه هو الفونكسيون بولينوميال او فونكسيون بولينوم. ال ان دو اكس غتبقى ليا فونكسيون ال ان دو اكس. يعني الا رجعت انا في هذه الحاله لكلمه البيس كنلقى بان ال هي الاولى في الترتيب هنا، يعني فونكسيون ال ان دو اكس غنسميها ماذا؟ غنسميها هي الفونكسيون بريميتيف، سيتادير هي اللي غادي نسميها انا في هذه الحاله هنا في. يعني غيبقى ليا الواحد هو اي بريم. كيف ما قلت لكم هنا الفونكسيون اللي كتكون هي الاولى، الحرف ديال هاد لا فونكسيون اللي كتكون هي الاولى في كلمه البيس هي اللي كنسميها انا في. واضحه؟ كنسميها في، كنعتبرها داله اصليه. الداله الثانيه راه كتبقى هنا ديريكتومون، كتبقى هي الداله المشتقه ولا فونكسيون ديريفي هنا. ابخي غادي نرجع في هاد الحاله هنا دائما اللامه ديالي هنا اون بوز، هي اون بوز. كيف ما بوزيت هنا اي بريم، اي بريم دو اكس égale à 1 et v de x égale à ln de x. Donc, alors, fonction u prime, غنحدد la fonction primitive ديالها. alors primitive ديال u prime غتكون هي u، u de x. fonction primitive ديال واحد سي x، أو الدالة الأصلية ديال واحد راه هي x. alors بالنسبة للفونكسيون v غنحسب لها لا ديريفي ديالها، donc v prime de x. حسبت لا ديريفي هنا ديال لا فونكسيون في حتى ال ان غنحسب لها لا ديريفي ديالها. كيف ما كنعرفوا لا ديريفي ديال فونكسيون ال ان دو اكس او مشتقة الدالة ال ان دو اكس هي واحد على اكس. الوغ ابخي غادي يمكن لي نرجع في هذه الحالة نابليكي هنا لا بروبريتي ديالي. كيف ما كتلاحظوا هنا عندي دائما اي بريم فوا في ايكال اي فوا في، اي فوا في، يعني حتى هنا كذلك شنو كانت عندنا اي بريم فوا في، اي بريم فوا في، يعني غندير مباشرة الأصلية ديال اي فوا في. ها هي كيف ما عندي هنا اي فوا في غندير اي فوا في، اي فوا في ناقص ماذا؟ اي بريم ناقص اي بريم او ناقص اي فوا في بريم على حسب الترتيب اللي عطيتكم هنا. الوغ غادي نرجع في هاد الحالة هنا غتكون عندي هنا الدالة الأصلية كيف ما لاحظتوا معايا. غناخد هنا اي فوا في، بالنسبة ليا اي هي اكس، اي هي اكس فوا في. في كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا هي ال ان دو اكس، ال ان دو اكس لي بورن من واحد ل او ناقص لانتيغرال من واحد ل او. وغناخد دابا هنا العكس اي فوا في بريم، اي فوا في بريم. الوغ الا رجعت الاو عندنا هي اكس فوا 1 سور اكس فوا دي اكس. الوغ كيف ما قلت انا غناخد هنا اي فوا في بريم، ها هي اي فوا في بريم. الوغ هنا ديجا عندي بريميتيف غتبقى لي دائما هي اكس فوا ال ان دو اكس لي بورن من واحد ل او ناقص هنا كيف ما كتلاحظوا معايا غيمكن لي نختزل واحد اكس مع اكس، سيتادير غتبقى هي الانتيغرال من واحد ل او ديال واحد دي اكس. وهنا كيف ما كنعرفوا هاد الانتيغرال هذا راه بسيط، دونك هنا كيف ما كنعرفوا الداله الاصليه ديال واحد راه هي اكس او فونكسيون بريميتيف ديال ان سي اكس، سيتادير غتبقى لي هنا ريزلتا هي اكس ال ان دو اكس لي بورن من واحد ل او ناقص اكس. علاش؟ لحقاش فونكسيون بريميتيف ديال واحد هي اكس من واحد ل او. ابخي هنا غيمكن نجمعو هنا فونكسيون وحده هنايا او بين معطوفتين، غتبقى لي في هاد الحاله هنا اكس ال ان دو اكس ناقص اكس.
لي بور من 1 ل او. يمكن لي نزيد نسامبليفي، يمكن لي نعمل هنا باكس. بغيت ندير ابليكاسيون نيميريك ديريكت، راه يمكن لي ندير ابليكاسيون نيميريك ديريكت هنا او تطبيق عددي مباشره. غتصبح لنا في هذه الحاله هي او فوا ال ان دو او ناقص او ناقص، من بعد غادي نرجع نعوض هنا بواحد. غتصير في هذه الحاله هي واحد فوا ال ان واحد، هي واحد فوا ال ان واحد ناقص واحد تساوي. الو كيف ما كتنعرفوا هنا ال ان دو او تساوي هي واحد، يعني غتبقى لي هنا هي او ناقص او، او ناقص او اللي هي زيرو ناقص ال ان واحد هي زيرو، سيتادير غتبقى لي هنا موان زان، او ناقص او سي زيرو موان زان ايكال ان. الو هذا كان هنا ليكزومبل ا او كيسيون ا. الو كيف ما عطيتكم هنا انا سميت في هذه الحاله هنا اي بريم في. ممكن انت تعتبر هنا مثلا هذه هي اي وهذه هي في بريم، راه بحال بحال هنا ما كاينش مشكل. ممكن تاخذ انت هنا اي وتاخذ هنا في بريم بحال بحال هنايا. لا بروبريتي هنا ماشي مشكل. هنا نحاول نكتبها لكم هنا كذلك. الو غادي نرجع هنا بالنسبه للدوزيام اكزومبل. نعطيكم هنا لانتيغرال، دونك هذا غنسمي في هذه الحاله هنا بي. الو بي ايكال لانتيغرال دو موان زان ا زيرو دو موان اكس فوا ليكسبونونسيال دو اكس دي اكس. الو كيف ما كتلاحظوا معايا هنا كذلك عندنا هنا برودوي دو فونكسيون او جداء دالتين. داله اللي هي حدوديه يعني فونكسيون بولينوميال وفونكسيون اكسبونونسيال دو اكس. الو غير رجعتي هنا معايا بالنسبه لكلمه البيسك. البيسك عندنا بي هي الاولى، تيل كو هنا بي هي الاولى، دونك غنعتبرها هي ماذا؟ غنعتبرها هي الداله الاصليه، يعني هي اللي غنسميها في هذه الحاله هنا ماذا؟ غنسميها انا في، يعني هذه غتكون هي في، هذه هي لا فونكسيون في. الوغ الداله الثانيه راه غتبقى هي ماذا؟ غتبقى هي اي بريم، هذه هي اي بريم. وكنرجع في هذه الحاله هنايا توجور هنا اون بوز. هيا اون بوز. الوغ اون بوز هنا في او اي بريم دو اكس égal à l'exponentielle de x i v de x égale 2 moins x. 2 moins x. Donc, إلا رجعت في هذه الحالة حسبت هنا عندي هنا اي بريم، حسبت فونكسيون بريميتيف غتكون هي فونكسيون بريميتيف هي اي دو اكس ايكال ليكسبونونسيال دو اكس. علاش؟ لحقاش لا فونكسيون بريميتيف ديال فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس او الداله الاصليه ديال الداله ليكسبونونسيال دو اكس كتبقى هي نفسها ليكسبونونسيال دو اكس. علاش؟ لحقاش المشتقه ديال ليكسبونونسيال دو اكس كتبقى هي ليكسبونونسيال دو اكس. كذلك الا رجعت انا اختاريت في هذه الحاله انا عندي هنا في دو اكس هي 2 موان اكس، سيتادير الا حسبت لا ديريفي ديالها هنا غتكون هنا في بريم دو اكس ايكال لا ديريفي او مشتقه العدد جوج هي صفر، والمشتقه ديال اكس هي واحد، سيتادير غادي تبقى هنايا موان زان. ابخي غادي نرجع في هذه الحاله نابليكينا ديريكت لا بروبريتي ديالي هنايا. الوغ كيف ما كتلاحظوا معنا لانتيغرال دو اي بريم فوا في ايكال ديريكت هنا اي دو اكس فوا في. بالنسبه لي انا لا رجعت في هذه الحاله اي دو اكس، عندنا اي دو اكس هي ماذا؟ هي ليكسبونونسيال دو اكس، ليكسبونونسيال دو اكس فاكتور ماذا؟ فاكتور دو في او عامل الفي. في عندنا هي ماذا؟ هي جوج موان اكس، جوج موان اكس، ولي بور عندنا من موان زان لزيرو ناقص لانتيغرال او التكامل من ناقص واحد لزيرو. وغناخد دابا العكس، كانت عندي هنا اي بريم غادي ناخد اي، وهنا كانت عندي في غادي ناخد هنا في بريم. الوغ اي بريم غناخد اي هي ليكسبونونسيال دو اكس فوا في
بريم. في بريم عندنا هي ماذا؟ هي موان 1 فوا موان 1، هي فوا موان 1 دي اكس. الوغ ايكال l'exponentielle de x او ديريكتنا 2 موان x فوا l'exponentielle de x. الوغ كيف ما كنعرفوا انا الضرب تبادلي فقط قلبت انا الترتيب ناقص l'intégral. دونك عندنا من موان 1 ل 0 موان 1 0 موان 1 في l'exponentielle de x c'est-à-dire هنا موان l'exponentielle de x فوا دي اكس. الوغ كيف ما كتلاحظوا حنا كان سبق لينا شفنا واحد الخاصيه هنا سابقا في الحصه السابقه، كانت عندنا الانتيغرال ديال الفا فوا اكس فوا دي اكس. الا كان عندنا واحد الغير مضروب في اف دو اكس كيمكن لي كذلك نخرجوا هنا خارج الانتيغرال. كذلك عندنا هنا واحد الموان غيمكن لي نخرج هنا غتصبح هنا بليس. واضحه؟ غنزيد نبسطها هنا اكثر، سيتادير غادا تبقى عندنا في هذه الحاله هنا جوج ناقص اكس فوا ليكسبونونسيال دو اكس. الحدود او لي بور من موان 1 ل 0 ناقص مع ناقص تصبح هي زائد الانتيغرال من ناقص 1 ل 0 ليكسبونونسيال دو اكس دي اكس. الوغ هادي فقط كيبقى لنا غير ابليكاسيون نيميريك ديالها، مي هادي هنايا خصني في هاد الحاله هنا نضيف نحسب هاد الانتيغرال هنايا. هاد الانتيغرال كنحسبها هنا عاديه. الوغ كتبقى لي هنا جوج موان اكس فوا ليكسبونونسيال دو اكس من موان 1 ل 0. وكيف ما كنعرفوا حنا هنا الداله الاصليه ديال الداله ليكسبونونسيال دو اكس كتبقى هي نفسها ليكسبونونسيال دو اكس، يعني صافي في هاد الحاله زائد ليكسبونونسيال دو اكس ولي بورن عندنا من موان 1 ل 0. بغيت ندير هنا ابليكاسيون نيميريك ديال هادي بوحدها، نزيد ابليكاسيون نيميريك ديال هادي بوحدها بوسيبل ممكن. بغيت انا حتى نجمعهم فونكسيون وحده عاد ندير هنا غادي يمكن لي ندير في هاد الحاله هنا ابليكاسيون نيميريك وكتكون افضل في هاد الحاله هنا. الوغ غنكتبها في هاد الحاله تصبح هنا جوج ناقص اكس فوا l'exponentielle de x زائد l'exponentielle de x لي بور من موان 1 ل 0. بغيت هنا كذلك ندير ابليكاسيون نيميريك نديرها، بغيت نزيد نسامبليفي او نزيد نبسط اكثر يمكن لي نعمل هنا بواحد ليكسبونونسيال دو اكس. سيتادير غتصبح في هاد الحاله هنا ليكسبونونسيال دو اكس عامل لجوج ناقص اكس زائد 1 ولي بور عندنا من ناقص 1 ل 0. يعني غادا تصبح في هاد الحاله هي ليكسبونونسيال دو اكس عامل جوج زائد 1. الوغ جوج زائد 1 غتصبح هي 3 ناقص اكس ولي بورن عندنا من ناقص 1 0. الوغ ابخي نرجع في هاد الابليكاسيون نيميريك كيف ما كنعرفوا نرجع اولا غنعوض بزيرو ناقص وغنعوض بناقص 1 تساوي ليكسبونونسيال دو 0 عامل 3 ناقص 0 ناقص وغنعوض كذلك هنا بموان 1 غتصبح لنا ليكسبونونسيال موان 1 عامل 3 ناقص 1 اللي غتصبح زائد 1 تساوي. الو كيف ما كنعرفوا ليكسبونونسيال دو 0 هي 1 سيتادير غتبقى لنا هنا هي 3 ناقص ليكسبونونسيال موان 1 رجعت في هاد الحاله المقام غتصبح هي 1 على او 3 زائد 1 هي 4 يعني سيتادير غتصبح لنا ديريكت 4 على او 4 على او يعني غتصبح لنا ريزولطا فينال هي 3 ناقص 4 على او 3 موان 4 سير او.